الراجل دابا بصفة عامة يحقر المراة اللي جالسة في الدار. كلشي كيقول لك المراة اللي جالسة في الدار الله يعمر لها الدار، كلشي باغيها. علاش باغيها؟ ماشي حتى حيت انت كتميزي بشي بطوله ولا كتميزي بشي حاجه، لا، باش تبقاي قابله على هذاك الشيء اللي غيدير لك. حيت بحال هاد ال mongolien انت اللي عندك انسان ضعيف جد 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 جدا. الطموح ديالو انه يعاقب مرته بالمصروف. الطموح ديال الراجل الضعيف انه كيعاقب مرته بالمصروف، مع ان المصروف شي حاجة كتخصو هو ولادو، هي مسخره. حيت دابا بين قوسين، وسجل هذه المعلومة اللي غنقول لك، المراة بزاف كثرتوا عليها. المراة بزاف ولات هازه واحد الضغط اللي كثير، خاصها تنفجر، حيت لما انفجراتش غيركب فيها شي مرض وغيبدا يدور بها هو مسخوط وين في السبيطارات. وحده من جوج، المراة خاصها تكون زوجه، خاصها تكون جميله، جميلة بحال الممثلات المكسيكيين. تعال تخيلوا تم جاي عندي انا تجري. مفروض عليك، ماشي دابا خاص، مفروض عليك انك تكوني جميله، مفروض عليك انك تكوني ام بحال هذوك الامهات اللي كنشوفهم كيمثلوا، فهمتي؟ مفروض عليك على انك تكوني امراه، مفروض عليك على انك تكوني زوجه صالحه، زوجه صالحه بحال اللي كانت مذكورة في الاحاديث ومذكوره في القران. مفروض عليك على انك تكوني عامله مطيعه، خدمي دارك وخدمي مو الى احتاجتك. واخا شريف العلاوي، هذا الشيء كامل اللي هضرتي عليه انت المقابل ديالو، وباش نصحك الله شنو هو؟ قال لك وجعلنا بينكم موده ورحمه. انت طالب هذا الشيء كامل، فين هي الرحمه؟ فين هي الموده؟ انت بغيتي هذا الشيء كامل، واخا سيدي نحيدوا المودة والرحمه، اعطيني المقابل ديال انك انت كطلب من وحده هذا الشيء كامل، شنو هو؟ حنا في المجتمع ديالنا دابا، حنا اللي كنعيشوا فيه، شكون اللي متهم بالسخط ديال الوالدين؟ هو الراجل. الراجل هو اللي كينوض ضد مرته حيتاش غتسخط عليه امه. المراة لا، المراة واخا يسخط عليها بامها واخا تسخط عليها بواها ما عندناش حنا مشكل، ما كنهضروش عليها حنا. حنا عندنا السخط متعلق بالام وولدها بزاف. المراة كتصبر على انك انت واخا تكون خايب، كتقول رزقي ما فارضاش. هي المراة ماشي من الاهداف ديالها رجل جميل بحال وائل كفوري، هي كتقول رزقي. المراة تصبر معاك واخا تكون انت ماشي قد المسؤولية وما تحسسكش، مفروض عليها انها ما تحسسكش بالضعف المادي، حيت الا حساتك بالضعف المادي c'est-à-dire هي بنت الحرام، هي ماشي بنت الاصل، وانت قول اللي بغيتي. هذا هو الغلط اللي حنا خاصنا نبدلوه. شريف العلاوي، كل فول عنده كيالو. من الاخر، كان عندك غتاخذ، ما كانش عندك ما غتاخذش. باغي تزوج بما يرضي الله، خذ وحده بما يرضي الله، ما تبقاوش حالين في فامكم. الناس والفئة ديال الرجالة اللي كاينين دابا اللي كيقول لك انا بغيت مراة درويشه، حيدي هذيك درويشه وديري مراة نحقره. واتحداه، امتى الراجل كيبغي مراة درويشه؟ امتى؟ قولي لي امتى؟ ملي كيكون كيتخلص بالسميك، ملي كيكون كيتخلص بالسميك. الراجل اللي كيفوت 15000 درهم، 20000 درهم، كيبغى امراة ما كتبقاش درويشه، كتولي في المستوى ديالي. ما كنسولوش ديك الساعة على الاصل ولا على بين جاية ولا مع من كانت ولا شكون ولد عمها ولا باها، لا، باغي وحده من المستوى ديالي. ملي كتفوت 20000، 30000 درهم، ما كتبقاش انت باغي المراة المغربيه، كتولي كتشوف في الكاوريه. اسمح لي، انا هادي اش غندير بها؟ كتاكل بطاطا وكتخرا، حاشاكم. خاصني نشوف شي وحده انا اللي عندها افاق وعندها عقلية وعندها. ملي كتولي تخلص ب 40000 درهم، كي الطبيب كياخذ طبيبه، مهندس كياخذ مهندسه، pilote كياخذ بيلوطه. من ال pilote ما كيقول لهم بغيت مرا درويشه؟ وجاوبوني الرجاله، ال pilote كيقول لك بغيت مرا درويشه؟ الطبيب كيقول لك بغيت مرا درويشه؟ يقول لك بغيت طبيبه. شي هضره ديال العيالات هادي. وسمحوا لي عاوتاني، كوني لاله ومولاتي، انا ندافعوا عليك، نوريك contre خطه، ولكن باش تحطمي كيان ديال الراجل، لا. عرفتي اش درتي لي انت دابا؟ راه خليتي غادي في الزنقة وتالف. عرفتي اش درتي لي انت؟ راه انت عرفتي الضرر الكبير بالنسبة للراجل ماشي موت تموت يبكي عليها وينساها. الضرر الكبير هي تغدروا مرته. شي الا بغيتي تصوتي ليه الفيزيبلات وتضربي ليه الكلاوي والامعاء، خوني ولا يحس ولا يشك. انا كندوي على الرجاله، ما كندويش على الرعاوي اللي كيصرفوا عليهم عيالاتهم، كندوي على الرجاله. انا نمشي معاك ابعد حدود، انا ابعد حدود نمشي معاك، نبوسك في الزنقة مرتي، نهزك في الزنقه، ندير انا وياك شي حاجة الخيال العلمي مرتي. نتشوهوا، ولكن باش نلقى التصويره ولا نلقاك على ولا نشوفك مع شي واحد اخر وانا ما عارفش وما كاين، وتقول لي كنبغيه، كنت كنبغيه، على جدك تجيك في الراس. راجلي لقى في تليفوني تصويرات لوس اختي، لوس اختي كاع يجيب لي جهنم حتى هي لوس ختها، ختها لوسها، اللي كنت كنبغيه، قال لي توحشتيه وخلاني. قلت له خاصك والله تنطلقك بالرب، والله لا بقيتي بالرب، والذي لا رب سوى لا بقيتي عندي باش نكمل لك الباش. شتي انت ملعونة ومندوسه، انت ما تزيديش عندي ثانية. اللي كنت كنبغيه، شو commentaire كيفاش كاتبه، ما لوسي اللي كنت كنبغيه. سير عند جدك في هذا النهار، سير المونغوليه ديال امك، والله لا بركتي عندي ويا ربي في هذا النهار. سكرينيتوها دي بارطاجيوها باش راجل توصلوا، والذي لا رب سوى لا زدتي عندي ثانية ما تزيديش عندي. انت مزيان تبارك الله، لقينا التصويره ديال واحد كانت عندك معاه علاقة. ما يمكنش. ولا سعيتي ومنعتيها راه كما تدين تدان. ان شاء الله غيولي عندك وليد وغتجي اللي تمنعو عليك باش تحسي. علاش كتصحابي، اش كتصحابي الدنيا شنو؟ كله سلف ودين. هذاك يصحاب لك الدنيا زعما راك راه نصبت عليك اليوم انا مطور، وقسما بالله والذي لا رب سواه اما تخرجي من الدنيا تتخلصي كامل هذاك الشيء اللي عليك، كل شيء بالفاصله، اقسم بالله تتخلصي. علاش غتمشي؟ تحياتي اختي. صح نتعلق بالام وولدها بزاف. المراة كتصبر على انك انت واخا تكون خايب كتقول رزقي ما فارضاش. هي المراة ماشي من الاهداف ديالها رجل جميل بحال وائل كفوري، هي كتقول رزقي. المراة تصبر معاك واخا تكون انت ماشي قد المسؤولية وما تحسسكش، مفروض عليها انها ما تحسسكش بالضعف المادي، حيت الا حساتك بالضعف المادي c'est-à-dire هي بنت الحرام، هي ماشي بنت الاصل، وانت قول اللي بغيتي. هذا هو الغلط اللي حنا خاصنا نبدلوه. شريف العلاوي كل فول عنده كيالو. من الاخر كان عندك غتاخذ، ما كانش عندك ما غتاخذش. باغي تزوج بما يرضي الله، خذ وحده بما يرضي الله، ما تبقاوش حالين في فمكم. الناس والفئة ديال الرجالة اللي كاينين دابا اللي كيقول لك انا بغيت مراة درويشه، حيدي هذيك درويشه وديري مراة نحقره. واتحداه امتى الراجل كيبغي مراة درويشه؟ امتى؟ قولي لي امتى؟ ملي كيكون كيتخلص بالسميك، ملي كيكون كيتخلص بالسميك. الراجل اللي كيفوت 15000 درهم، 20000 درهم، كيبغى امراة ما كتبقاش درويشه، كتولي في المستوى ديالي. ما كنسولوش ديك الساعة على الاصل ولا على بين جاية ولا مع من كانت ولا شكون ولد عمها ولا باها، لا، باغي وحده من المستوى ديالي. ملي كتفوت 20000، 30000 درهم ما كتبقاش انت باغي المراة المغربيه، كتولي كتشوف في الكاوريه. اسمح لي انا هادي اش غندير بها؟ كتاكل بطاطا وكتخرا، حاشاكم. خاصني نشوف شي وحده انا اللي عندها افاق وعندها عقلية وعندها. ملي كتولي تخلص ب 40000 درهم، كي الطبيب كياخذ طبيبه، مهندس كياخذ مهندسه، pilote كياخذ بيلوطه. ما ال pilote ما كيقول لهم بغيت مرا درويشه؟ وجاوبوني الرجاله، ال pilote كيقول لك بغيت مرا درويشه، الطبيب كيقول لك بغيت مرا درويشه، هو بغيت طبيبه.